عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، ولا زلنا في التواتر قرآنيا، وهذه الحلقة رقم 561، وفي موضوع التواتر الإلهي والتواتر الشيطاني، وموضوع هذه الحلقة عن الحديث. أيضا من إعجاز القرآن الكريم أن الذين اخترعوا أقاويل سموها حديث، يعني ينطبق عليهم كلام القرآن الكريم في الحديث الشيطاني. وده أكبر دليل على حكاية التواتر الشيطاني مقابل التواتر الإلهي في الحديث الإلهي في الكتب الإلهية وفي القرآن الكريم. يعني ربنا سبحانه وتعالى يسمي القرآن بالحديث، يقول ما كان حديثا يفترى، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الآية 111 من سورة يوسف. ما كان حديثا يفترى، لكن غيره بقى حديث مفترى. حديث البخاري، حديث مسلم، حديث مالك، حديث الشافعي، حديث اسماعيل ياسين، أي حد، ده حديث مفترى طالما ينسب إلى الوحي الإلهي، طالما يعد دينا. يقول سبحانه وتعالى لخاتم النبيين يعاتبه، يقول لعلك باخع عن نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. يعني أنت هتموت نفسك من الأسف لأن هم مش يؤمنوا بهذا الحديث اللي هو القرآن الكريم. وربنا سبحانه وتعالى يقول لهم فمن هذا الحديث تعجبون. يعني من هذا القرآن حديث الله جل وعلا. وفي سورة الواقعة تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. الآية 82 وما قبلها. وده في تواتر، لأن صناعة الحديث المفترى ده يعني بيزنس كبير قوي. رجال الدين في كل مكان هو كل بضاعتهم الأحاديث دي. إذن هم يجعلون رزقهم أنهم يكذبون بحديث الله جل وعلا في القرآن الكريم. الدافع هنا اقتصادي. روح لشيخ الأزهر، روح للقرضاوي، روح الله مش عارف ايه، روح للشيخ فلان، كل كلامه أحاديث شيطانية وبيرتزق بهذا. من غير كده ما ينفعش، لأن ليس في الإسلام كهنوت. وربنا سبحانه وتعالى توعدهم فقال فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، يعني بالحديث القرآن، سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. سورة القلم 44 و45. إذا الله سبحانه وتعالى يصف قرآنه بأنه حديث، ويصفه بأنه أصدق الحديث. ومن أصدق من الله حديثا، الآية 87 من النساء. وأنه أحسن حديث، الله نزل أحسن الحديث. ويقول أن الإيمان لا يكون إلا بحديث واحد هو حديث الله في القرآن الكريم. أولا منظور في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء، وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. يعني هذه الآية نوجهها إلى أئمة الكهنوت، سواء في الأزهر أو في قم أو في هنا أو هناك أو في الكنائس، فبأي حديث بعدهم. يعني هم ناس خلاص يقترب منهم الموت، ومع هذا أولا ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. الآية 185 من سورة الأعراف، والآية 49 والآية 50 من سورة المرسلات. ويل يومئذ للمكذبين. المكذبين بإيه؟ بحديث الله في القرآن الكريم. ربنا يقول فبأي حديث بعده يؤمنون، تؤمن بعده بعد كده. وفي سورة الجاثية تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. إذن بقى ده فيما يخص حديث الله في القرآن الكريم. الله سبحانه وتعالى يأمر المؤمنين أن يجتنبوا أي كلام في الدين خارج القرآن الكريم. وكانت تعقد مجالس ويخوضون في آيات الله، وربنا سبحانه وتعالى أمر
النبي ألا يحضر هذه المجالس كما جاء في سورة الأنعام. وبعد كده قال في سورة النساء وقد نزل عليكم الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. يعني حديث الله ليس مجالا للخوض. ما تقعدش بقى مع ناس عمالين بقى بيتكلموا في الدين ويقول لك كذا ويقول لك كذا وعمال بيلعب بآيات ربنا سبحانه وتعالى القرآنية. ما تحضرش في مسجد في خطبة جمعة أو في ندوة وواحد عمال بيخوض في آيات الله. ربنا سبحانه وتعالى قال إنكم إذا مثلهم وقد نزل عليكم الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزئ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم، تبقى زيهم. وربنا سبحانه وتعالى قال عن القرآن فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. فالقرآن هو حديث الله جل وعلا وحده. مقابله بقى التواتر في الأحاديث بقى من أول موطأ مالك لغاية دلوقتي أحاديث اتكتبت وأطنان من الكتب والناس عليها عاكفون حتى دون أن يفهموا. مثل الذين حملوا التوراة ثم نحوه كمثل الحمار يحمل أسفارا. وده هذا هو التواتر الشيطاني في الحديث. وربنا سبحانه وتعالى قال ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم. ومن الناس أي حيث يوجد ناس هتلاقي منهم ناس بقى اللي هم يشتروا لهو الحديث. احنا عندنا الحديث الله جل وعلا المقدس وعندنا لهو الحديث. حديث الله ده في الإسلام والقرآن، لهو الحديث بقى هو في الأديان الأرضية. إذن احنا عندنا هنا تواتر بالنسبة للحديث. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصاد القرآنية وفي قناة أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك وعليكم السلام.